كان كره ولادي. ولادي ما بغيتش لهم الخير، وكانت من اليوم حياتي ديال الشقاء والتعاسة ومستقبل كله ظلام. وأحسن طريقة باش نحقق هادشي هي نخرب البيئة اللي غادي يعيشوا فيها من هنا سنوات. أول حاجة بديت بها هي الزبل، وليت كنلوحو في الزنقة وخا كاينين الضروات، وليت كنخدم غير بالميكا حيت عارف خاصها 100 عام باش تحلل. وفيما كندخل الدار كنشعل قاع الدواء وقاع الزباغين باش نستهلك أكبر كمية ممكنة ديال الطاقة. كنخلي الروبيني ديال الماء كيدوز وخا ما محتاجوش حيت عارف قيمتو. وفكرت نضيع الوراق باش يزيدو يقطعو الشجر وينقصو من الغابات، حيت اوغوزمون ما كنديروش الريسيكلاج. شحال كنفرح ملي كنشوف الناس كيعاونوني، هاللي حالف يوسخ البر والبحر وما يخلي حتى بلاصة نقية، وهاللي كيخرج طوموبيلتو باش يمشي جوج خطوات ما فخباروش بالريشوفمون كليماتيك. عاد زيدو زينات اللي داشي تريز ديال الطيارات في السماء وتخاخن فين ما مشيتي وتكون مساحة خضراء. اصلا الناس ولفوا وتا واحد ما كيتشكى. المهم ولادي كتسناهم حياة عسيرة ما بين ساعة حر من العافية وبرد ديال سيبيريا والجفاف والفيضانات. ما غادي يعرفوا راسهم باش تبلعوا. ايوا وانت كتكره ولادك؟